من الحاجات الجديدة والمميزة لمناهج تعليم 2.0 إنها بتربط المتعلم بالواقع اللي حواليه، وده من خلال دمج المشكلات والقضايا في المنهج، زي ما اتكلمنا في المرة اللي فاتت على مشكلات البيئية. أنا ماركو متى، وهنتكلم النهاردة إزاي تعليم 2.0 بيتناول القضايا الاقتصادية كواحدة من أبعاد التنمية المستدامة في رؤية مصر 2030. هنعرف إيه علاقة التعليم بالاقتصاد، وليه مهم إن المتعلمين يعرفوا عن المشكلات الاقتصادية، وإزاي رحلة التعليم اللي بقالها 3 سنين بتجهز ولادنا بالمعارف وبالمهارات عشان يحققوا نمو اقتصادي لبلدنا، وإزاي ده ممكن يحقق لجيل بكرة مستقبل أفضل. وبصراحة بحيي الجهود الكبيرة اللي بتحصل في وزارة التربية والتعليم، اللي هي بتقوم بمشكلة ضخمة، مشكلة كبيرة، بتحاول ان هي تتحداها وتاكلت علشان تقدر ان هي نقدر نطلع نشء يتعلم كويس. شاركنا عن طريق وزارة التربية والتعليم مع جهود كل أب وأم في بيته علشان نقدر نطلع ناس عندهم النضج المظبوط بالتعليم المظبوط اللي يقدر يطلع شخص لما يجي عندنا الجامعة نقدر نقول إن احنا كده جاهزين أكتر. فنلند لما نبص عليها بيقول لك التوكا جنريشن عشان نقدر نوصل اللي احنا فيه، خد 30 سنة. إعداد إنسان يقدر يتعلم ويفكر ويبتكر دي عملية بتاخد وقت ومجهود كبير، وعشان كده تعليم 2.0 بيبدأ مع الصغيرين في الكيجي بإن هو يمدهم بطرق تفكير مختلفة تقدر تساعدهم إن هم يحلوا مشكلاتهم بشكل يحقق تنمية اقتصادية لبلدنا. فمن ناحية طرق التدريس، المدرس بيستخدم استراتيجيات كتير تنمي التفكير المنظم عند الأولاد، زي استراتيجية فكر بصوت عالي اللي فيها بينمذج أو بيمثل المعلم إنه بيحل مشكلة بصوت عالي قدام التلاميذ بطريقة منظمة ومنطقية. أما من ناحية المنهج، فالولاد بيقابلوا في رحلتهم طرق منهجية كتير لتنمية التفكير والابتكار، زي التصميم الهندسي، التفكير الحاسوبي، والتفكير التصميمي. تخيلوا إن كل ده بيحصل معانا وإحنا في المرحلة الابتدائية. تعالوا نشوف مثال بيحقق الكلام ده. في سنة 3 ابتدائي الولاد بعد ما بيدرسوا فصل كامل عن القوة والحركة والمغناطيسية بيطلب منهم إنهم يبتكروا أداة تساعد الفلاح في إنه يخلي باب المزرعة بتاعته مقفول علشان الحيوانات ما تخرجش بالليل. ومهم جدا تكون الأداة دي بسعر مناسب لأن التكلفة هتفرق جدا مع الفلاح. في الخطوة الأولى بيبدأوا يجمعوا الأفكار ويشوفوا أحسن فكرة. في الخطوة الثانية بيحددوا المواد المناسبة اللي تساعدهم في ابتكار الأداة دي. في الخطوة الثالثة بيخططوا. في الخطوة الرابعة بيبدأوا في بناء الأداة دي. في الخطوة الخامسة بيختبروا مدى جودة هذه الأداة، وإذا كانت الأداة دي محتاجة تحسين فبيلجأوا للخطوة السادسة وهي خطوة التحسين. الخطوات دي هي خطوات عملية التصميم الهندسي اللي بيستخدمها المبتكرين ورواد الأعمال علشان يوجدوا حلول لمشكلات المجتمع اللي هم موجودين فيه. الحقيقة إن المناهج مليانة أمثلة كتير بتعرف الولاد أكتر عن الاقتصاد، زي درس في سنة تانية بيعرفهم الأنشطة الاقتصادية اللي موجودة في محافظات مصر، والأهم من كده بيعرفهم النشاط الاقتصادي اللي مشهور في مدينتهم، ده وهم في ابتدائي. على مدار الدروس الولاد بيمارسوا المهارات الحياتية اللي بيبان أثرها ونتيجتها في المشروع اللي بينفذوه في نهاية كل فصل. المهارات الحياتية اللي بتهيألي كلنا بقينا متأكدين من أهميتها لأولادنا. إيه فايدة بقى المهارات والمعارف اللي احنا بنتكلم عليها دي كلها للاقتصاد وللمجتمع؟ تعالوا لما نسمع كلام الدكتور ماجد غنيم. المنهجية اللي هو ماشي بيها دي منهجية هتوصله أسرع إنه يطلع حل سليم يقدر يضيف للمجتمع. وهي دي يمكن دلوقتي الجزء بتاع value engineering و value economy، هو إزاي إن أنا يبقى عندي an economy based society. أنا مش عايز يكون عندي مجتمع استهلاكي، أنا عايز مجتمع منتج، عايز مجتمع بتاع value creation بيقدر إن هو يكرييت value موجودة في المجتمع. إزاي؟ إن يبقى عندي ناس مبتكرين. طب إيه مبادئ الابتكار دي؟ ما دي حاجة بتبقى دي مش حاجة بتعلمها وباخد كورس وامشي، سواء كان كورس في مدرسة ولا كورس في كلية، لا، ده بيبقى من ضمن المهارات الحياتية. ده اللي بطبقه في البيت، بطبقه وانا نازل السلم، بطبقه وانا بسوق في الشارع، في كل لحظة من لحظات حياتي بكريت فاليو مع أسرتي، مع حي بتاعي، مع أصحابي، مع المجتمع بتاعي، مع دولتي. فعشان أقدر أعمل الكلام ده لازم أغرس الكلام ده من الصغر.
المجتمع المنتج ده بيتحقق لما المتعلمين يكونوا جاهزين بحاجتين. الأولى إن يكون عندهم معرفة ووعي بالمشكلات وبالقضايا اللي بتقابلهم في المجتمع. التانية إن يكون عندهم المهارات اللي بتساعدهم إنهم يبتكروا حلول للمشكلات دي، وده اللي بيحصل من وقت دخول ولادنا المدرسة في مناهج 2.0، عشان في النهاية نكون حققنا أهدافنا بإنه يبقى عندنا موظف، مدير، قائد فريق، رائد أعمال، ويكونوا ناجحين ويحققوا قيمة مضافة لاقتصاد بلدنا. يبقى أنا عايز واحد يقدر يبص ويحلل ويكتشف مشاكل، ثم يقعد مع الناس المختصة ويطلع حلول، ويروح ياخد الحل ده ويتأكد هل هو فعلا بيحل المشكلة. كمية شركات ناشئة موجودة كتيرة أساسها كان الشخص الانتربرنور اللي عنده ذا رايت لايف سكيلز، المهارات الحياتية المظبوطة اللي احنا قلناها كلنا، وقدر يترجم الكلام ده انه يكون فريق، والفريق ده كان عندهم نفس الفكر انه يقدر يابلاي عشان يعمل فاليو في اتجاه معين عشان يضيف قيمة للاقتصاد بتاع بلده، اللي بعد كده الفكرة دي انتشرت حتى بره مصر ولسه بتدخل برضو دخل لبلدنا. لما نيجي نبص على شركة تانية زي سويفل اللي بدأت الناس ان هي كانت شايفة عندهم مشاكل معينة لمشكلة التنقل، وقالت ان ممكن تبقى اوبر ده غالي علينا شوية، ممكن استخدم حاجة زي موجودة زي سويفل. واحد تاني بيروح يشتري لبس حاسس ان اللبس بتاعه هو انا لازم كل اللبس اشتري اللي المصمم عامله لي، طب ما انا عايز ان انا يبقى لي سيف اللي انا بلبسه. فبدأ يبقى في شركة زي ناس ترندز، احمد رضا بدأ الشركة من ولا حاجة، بسم الله ما شاء الله هو بالتيم بتاعه بقت شركة موجودة دلوقتي وموجودة أكراس دول كتيرة زي ما سويفل موجودة في دول كتيرة موجودة. عندنا شركات موجودة في البايو تكنولوجي واللاب سيرفيسز اللي موجودة. عمر صقر مثلا بالشركة بتاعته لوكينج على ازاي يبروفايد لاب سيرفيسز لشركات الأدوية وللباحثين and so on. الدولة لوحدها مش هتقدر تعمل كل حاجة، بس لو الدولة استثمرت في ال100 مليون واحد اللي عندنا احنا ممكن نتحكم في العالم. لقائنا مع الدكتور ماجد كان لقاء مثمر جدا، ومن الحاجات الجميلة اللي هو قالها لنا بعض النماذج المشرفة للمصريين اللي قدروا بمعرفتهم وبمهاراتهم يحلوا بعض المشكلات اللي بتواجه المجتمع، مش بس جوه مصر لا وكمان بره مصر، وده كان ليه أثر إيجابي كبير جدا على الاقتصاد المصري. بنجدد شكرنا ليكم على حرصكم على المتابعة ونشر الوعي، ونشوفكم في حلقة جديدة من جيل بكرة.